بعض الشباب اللي مشاو رماو راسهم للبحر، هناك سحر خويا يونس. كيفاش السحر سلطانه؟ سحر مسألة بديهية هذه. واش الإنسان عنده آيفون، عنده بيتو، عنده يعني عايش مع العائلة ديالو، عايش مع العائلة ديالو بخير وعلى خير، حتى بغى يرمي راسو للبحر. يعني كاين السحر. وشكون اللي يكون داير ليه السحر؟ واش مخطي؟ واش كل واحد وكيفاش دار ليه السحر. والاغلبيه ديال الشباب ديالنا دار ليهم سحر من الاعداء، لان هاد النوضه اللي ناضت فجاة ماشي طبيعية. يعني الاعداء تقصدي شكون هما الاعداء؟ الاعداء اللي كنعرفوهم حنا كاملين جيراننا. حنا كنا عارفين ان اعدائنا هما جيراننا، والسبب اننا حنا طلعنا بواحد السرعة صاروخيه. يعني المغرب تقدم بالنسبة للبنيه التحتية وامور كثار. باش بغيتي تنصحي الامهات والاباء؟ حصنوا ولادكم اول شيء. ثاني شيء قلبي على راسك، ما تبقايش ولدك ولا بنتك مكتئبه وجالسه ما باغاش تتزوج، ما باغاش دير. كاينه اللي كتنشف شعرها، كاينه اللي بزاف ديال الامور كديرهم غير طبيعية، ما تجيكش انت عادي تقول لها واقيلا المراهقة، واقيلا لا راه غير طرا لها شي حاجة، واقيلا غير دخلت ضربت مع صاحبتها، واقيلا غير تعاشرت مع شي صحاباتها هما اللي خرجوا عليها. لا، هناك سحر. سولي على بنتك وسول اخويا على ولدك، ما تبقاش جالس. كاين سحر، كاين سحر. الاغلبية ديال الناس اللي كيدخلوا عندي عندهم سحر. اللي بغى يتواصل مع سلطانه عندها نمره وحده، 06 06 98 20 77، 06 06 98 20 77. ما يمكنش شي واحد يجي ويحط النمرة ديالي ولا يحط الزاوية ديالي. كاينه سلطانه وحده، ما يبقاش ينصب عليكم.